السلام عليكم حبايب قلبي. شوربة عدس، شوربة دجاج. الله محييك يا غالي. عندنا السلطات المعروفة. نمشي هيك على السريع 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 السريع. أطباق الزيت، لسانات مطفاية لذيذة جدا، المجدرة، الفول، السبانخ طبعا شكلها بجنن. احلى بوفيه فيك يا عجمان لك. حبيبي. لك الشيف عدنان سيدا. حبيبي. سيد من عمل بوفيهات بعجمان. والله على راسي. عمي. والله على راسي حبيب قلبي. يسعد الشيف والله. الله يسعدك يا ميلادو. زلمه على راس الشيف. عندنا الكابتن ميلاد احسن واحد بمطعم حبق الشام. كابتن هداية، احمد، الشيف عبد. نرجع للمقبلات الساخنة. طبعا رز بالشعرية، عندنا شش برك، عندنا بامية اللحم شغلة على الشوارب، عندنا السمكة الحرة لذيذة جدا، عندنا هون كابلي دجاج، رز كمان بجنن بطيرة. لا لازم نعمل طريقته وننزلها. اذا بتهمكم طريقته خبروني بالتعليقات حتى نعمل طريقته. هون طبعا باستا جراتان شغلة على الشوارب. هون المشاوي بعدها ما طلعت. هون رز الخروف مع الورق العنب كمان شغلة على الشوارب. عمي سعد، يا عمي سعد، كمان واحد من شغلة على الشوارب. الخروف رايح نيفة، رايح على الآخر. خليها مكانها. نروح الحلويات. طبعا الحلويات المعروفة، حلويات شرقية. تحية الشيف. الله محييك يا محمد. كان معكم الشيف عدنان مطعم حبق الشام.